في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. كان لي لقاء مع شخص كبير في السن وهو أعمى، تعلم قراءة القرآن بطريقة برايل منذ فترة قصيرة. لقد هزتني قراءته للقرآن. أنا سعيد جدا جدا أني أجلس بينكم الآن. جزاكم الله خيرا، نشكركم على هذه الزيارة. نحن أيضا نتشرف بهذا الاهتمام الذي قدمتموه لنا. الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم. شيخنا ما شاء الله، يعني متى بدأ يتعلم طريقة القراءة طريقة برايل؟ يقول الشيخ أنه بدأ تعلم هذه القراءة قبل سنة، وحينما تعرف على أخ اسمه رمضان، وبسبب تعرفه عليه بدأ يتعلم قراءة القرآن بهذا الشكل، وأصبحت عنده نية خالصة إن شاء الله أن يساعد أولئكم العميان في قراءة القرآن العظيم، وإن شاء الله يحاول إن شاء الله سيستمر في هذا التعليم. جميل جدا أن ترى هذا ما شاء الله الشيخ وهو كبير في السن. يعني المفروض الإنسان الذي يصل إلى هذا العمر يسخر نفسه إلى أولاده ويجلس في بيته، لأنه لا يستطيع أن يخرج من البيت، يتعب، ولكنه سخر نفسه لأنه وجد الفضل والبركة والخير وهو يقرأ القرآن بهذه الطريقة، طريقة البرايل، ويريد أن يعني يعلم كل المكفوفين. شيخنا ما شاء الله، يعني هل يجد المتعة في تعليم الشباب المكفوفين؟ أنه يجد متعة كبيرة جدا في هذا التعليم، وأنه مسرور جدا ويتشرف بسبب هذا التعليم لهؤلاء الإخوة العميان. ولو لم يعلم لهم إلا حرفا واحدا يعني يكون في أجر كبير جدا، ولو استطاع أن يعلم ولو واحدا من هؤلاء الإخوة يكون يعني له شرف وأجر كبير، ويكرر أنه يرى في هذا التعليم السرور والمتعة الكبيرة. ما شاء الله ما شاء الله. يعني الهدف الجميل والغاية الجميلة من كل هذا، من هذا الشيخ، أنه يريد الأجر من الله سبحانه وتعالى. طيب الآن نريد ومن يشاهدنا الشيخ كيف يقرأ بطريقة برايل. سورة محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات هدايتي أحيا خفوقي وسرات، ربتني آياتك فلا نمحروم، يا جنة في روضها العين قرات، محجة البيضاء بهالحق معلوم. لماذا يتعب كل هذا التعب؟ كبير بالسن
غير ناطق بالعربية وغير مبصر، لكنه يتلذذ بنطق أحرف القرآن. هل ستأتي لنا هذه المشاعر اتجاه القرآن يوما من الأيام؟ في رحلتنا في مسافر مع القرآن سافرنا إلى عدة دول، ومن هذه الدول زرنا المغرب. حقيقة لما زرت المغرب وجدت أكبر وأعلى وأفضل إتقان لحفظ القرآن في المغرب. سألت عن السبب، وجدت أنهم يكتبون الحفظ على الألواح كتابة، فعلمت أن طريقة الكتابة هي أكثر طريقة تثبت الحفظ. لذلك في السابق في أغلب الدول كان الكتاب ما يحفظ إلا إذا يكتب، فإذا كتب أصبح حفظه قوي جدا. للأسف إحنا الآن معظم الدول ابتعدت عن هذه الطريقة الجميلة والرائعة التي تجعلك متقن لحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. أنا الآن أبي أرجع يعني أنصحكم وأنصح أي شخص قريب مني يريد أن يحفظ القرآن بإتقان أن يكتب هذا الحفظ. ممكن يأخذ منك وقت شوي، لكن هذا الوقت يساعدك أنك بإذن الله راح تكون من أفضل حفظة القرآن. شلون؟ أنت الآن جلست مع الشيخ والشيخ صحح لك حفظك وجلست معاه وقرأت معاه الوجه اللي أنت تحفظه، رجعت إلى البيت والطريقة اللي علمتكم إياها شلون تحفظون، حفظت الوجه كامل. بعد ما تحفظه أنت تسمعه حق نفسك بإتقان، يكون عندك دفتر. هذا الدفتر حتى لما تحفظ القرآن ترى شيء جميل وشيء حلو إنه يكون عندك دفتر معاك أنت كاتب فيه القرآن كله. شنو أجمل من هالشيء؟ بإيدك أنت كاتبه. لما تخلص من الحفظ اللي تسمع حق نفسك، بهذا الدفتر تكتب الوجه كامل كأنك قاعد تسمع لنفسك. تخطئ مرة بحفظك، مو تنقل من المصحف، تخلص من الوجه تكتبه حفظا مرة ومرتين وثلاث وأربع ل10، راح تجد نفسك بإذن الله متقن لهذا الوجه وحافظ هذا الوجه بإتقان. طريقة الكتابة طريقة رائعة تجعلك بإذن الله من المتقنين لهذا القرآن العظيم. تعرفنا أكثر على تفاصيل البرنامج اليومي لكتاب مسجد أم المؤمنين حفصة رضي الله عنها وأرضاها الذي زرناه في المغرب، وتحدثنا مع أحد المشرفين على الكتاب وهو الشيخ محمد العمراوي. الغريب في هذا المركز أنه يختلف عن أي دولة أخرى. حفظ الألواح، وأنت رأيتنا كنا مستغربين يعني عندما دخلنا مستغربين بطريقة الحفظ. حدثنا عن هذا المركز وطريقة حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى في هذا المركز شيخنا. هو هذا الذي رأيتموه في هذا الكتاب هو في المغرب كله، وإنما هذا الكتاب نموذج مصغر لطريقة تحفيظ القرآن الكريم في هذا البلد. نعم. عملية الكتابة عندنا هي عملية تسمى الفتي. نعم. بمعنى الإفتاء. نعم. عملية الإفتاء يتولاها الطلبة مع بعضهم بإشراف الفقيه المحفظ. نعم. هو يكون حاضرا في القسم، وكل طالب تجلس أمامه مجموعة من الطلبة 5 6 إلى 10. نعم. يقول الآية، الطالب يقول الآية. نعم. فيقول له الطالب الذي يفتي الآية التي بعدها ليكتبها. نعم. إن الله اصطفى آدم ونوح وآل إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. اتقوا الله وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. قالت رسلهم وفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. يقول له الآية ويقول له كيفية كتابتها. هل الألف محذوف أو الألف ثابت؟ هل التاء يعني مربوطة أو التاء مبسوطة؟ والفقيه الذي هو مسؤول عن هذا القسم موجود يصحح الألواح بعد ذلك ويتدارك إن وقع خطأ من الأخطاء.
هذه كلها تكون في الفترة الصباحية. بعد ذلك تبدأ فترة المساء قبيل العصر بساعة تقريبا، وفترة المساء تخصص بالأساس للحفظ إلى قبيل المغرب، فتنتهي هذه الحصة ويقوم الطلبة بالمراجعة الجماعية. والمراجعة الجماعية عندنا فيها قراءة 5 أحزاب يوميا. كل يوم عندنا 5 أحزاب يبدأون من أول سورة البقرة إلى أن يتموا يعني 5 أحزاب. 5 أحزاب. والطالب عندما يصل له يعني مثلا إن كان هو في البقرة دخل معهم، وإن كان في المائدة عندما يصلون إلى المائدة يدخل معهم. نعم. كل يوم. نعم. كل يوم 5 أحزاب. كل يوم 5 أحزاب. يختمون ثم يرجعون مرة أخرى. نعم. على هذا الشكل. ولا تجد أي مصحف. لا أبدا. وأنا أجده ولا أحد يخطئ ولا خطأ ما شاء الله. الحمد لله. بعضهم يتم الآخر إن شاء الله. لا يصحح لأخيه. البعض يصحح البعض. الحلقة هذه أعتقد أنه لا يصل إليها إلا هو قوي في حفظه. بعد قراءة هذه ال5 يتفرغ الطلبة لمراجعة محفوظهم كل في خاصة نفسه. نعم. بحفظه الخاص بحفظه الخاص. وتستمر هذه العملية إلى حوالي 10 ليلا. في المغرب وبالتحديد في مدينة فاس في مركز كتاب مسجد أم المؤمنين حفصة رضي الله عنها وأرضاها، هذا المركز المبارك الذي أبهر كل فريق العمل عندما رأينا هؤلاء اللآلئ حفظت كتاب الله سبحانه وتعالى. ولكن دخلت فصلا فوجدت أشخاصا ليسوا من المغرب أتوا إلى هنا كي يحفظوا كتاب الله سبحانه وتعالى. هذه رسالة إلى الشباب سوف أوجهها لكم بعد ما أقابل حبيبنا عبد القادر وهو من أسبانيا عانى عناء السفر كي يحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى والحصول على هذا الفضل العظيم. من شجعك أن تأتي إلى هذا المكان؟ الحمد لله بدون تشجيع، هو فضل من الله. نعم. أتى هكذا، لم أجد من يشجعني. نعم. أردت أن أقرأ القرآن والله فتح هذه الباب وأتيت. الله أكبر. كم كان عمرك عندما أتيت؟ 16. 16. كيف سمح لك والدك ووالدتك يعني الوالد والوالدة يحنون على ولدهم؟ نعم. كيف تركوك تأتي إلى هذا المكان؟ يحبون أيضا أن أولادهم يقرؤون القرآن. الله أكبر. فأخونا من أسبانيا، أخونا حمزة، كيف حالك يا شيخ حمزة؟ بخير. طيب إن شاء الله. لماذا أتيت إلى المغرب؟ يعني ما هو سبب مجيئك إلى المغرب وأنت في أسبانيا؟ لكي أحفظ القرآن وأدرس اللغة العربية. متى سترجع إلى أسبانيا؟ عندما تختم كم ختمة ترجع إلى أسبانيا؟ ممكن بعد 3 ختمات. الآن كم ختمة ختمت ما شاء الله؟ لم أختم بعد يعني. نعم. بقي لي 3 أحزاب. 3 أحزاب يعني لم يبقى لك شيء يعني تقريبا ختمت ممكن يعني. شهر يعني تقريبا. ممكن شهر وتختم الختمة الأولى. نعم. من القرآن. كم ختمة ختمت الآن؟ 1. كتبت القرآن بيدك؟ نعم. ختمة كاملة. وحفظت القرآن فيها؟ الحمد لله لم أحفظه تطبيقا ولكن نعم. لكن كتبته كاملا. كتبته بحفظك. نعم. كاملا. نعم. ما شاء الله تبارك الله. هنيئا لك أنك أتيت من أسبانيا إلى المغرب من أجل القرآن، وهذا لا يضيع عند الله سبحانه وتعالى. يعني يا شيخ حمزة نريد أن نسمع منك شيئا من كتاب الله سبحانه وتعالى بصوتك. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون
يتفكرون في خلق السماوات والأرض. الرسالة الآن إلى الشباب الذين يسمعون هذا البرنامج ويرون هذا البرنامج وهذا النموذج الرائع. هل أنت فكرت في يوم من الأيام أن تخلص النية لله سبحانه وتعالى في حفظ القرآن وتسافر من أجل القرآن؟ تريد أن تحفظ القرآن وتسافر من أجل كتاب الله سبحانه وتعالى والحصول على هذا الفضل؟ لا نقول لطالب ولا نعطيه شهادة الحفظ إلا إذا مر بعملية معينة. هذه العملية هي أولا أن يشهد له الفقيه الذي يحفظه بأنه حفظ القرآن الكريم حفظا متقنا ولا يخطئ فيه وحفظا. نعم. بعد شهادة الفقيه يستظهر القرآن على 3 فقهاء لا علاقة لهم بالكتاب، ويستظهر القرآن على كل واحد منهم بمفرده. بعد هؤلاء ال3 يأتي دورنا نحن فنختبره في 60 حزبا ب12 سؤالا، في كل 5 أحزاب سؤال. فإذا اجتمع لنا من هذا كله أنه يستحق أن يعطى شهادة الحفظ أعطيناه شهادة الحفظ، وإلا فإنه يبقى إلى أن يحفظ. أيضا نموذجا آخر من حفظة كتاب الله سبحانه وتعالى. عرفنا عن نفسك الشيخ. أمين. أمين؟ أمين إيش؟ السي. ما شاء الله. كم عمرك يا أمين؟ 15 سنة. كم ختمة ختمت إلى الآن؟ ختمة الرابعة عندي فيها 40 حزب. نعم، ختمت 4 ختمات، يعني كتبت القرآن 4 مرات بيدك ما شاء الله. أختبرك في القرآن؟ إن شاء الله. وما قدر الله حق قدره وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. 15 سنة يحفظ القرآن الكريم كاملا ولله الحمد. بهذا الحفظ أسأله ولا يخطئ في القرآن ويتقن كتاب الله سبحانه وتعالى، ليس بالأمر الصعب ولا بالأمر الغريب. أن بعض الناس إذا رأى هؤلاء يعتقد أنها معجزة. هي ليست معجزة، الذي يسر القرآن هو الله سبحانه وتعالى. ولكن الآن إذا أنت رأيت هذا النموذج اعزم وتوكل على الله سبحانه وتعالى وستجد التيسير بإذن الله وتحفظ القرآن، ومن بعدك يتأثر بك فيحفظ القرآن، وكلنا نحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى ولا نهجره. هذه نماذج أتينا إليها كي نقتدي بها. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظها ويبارك فيها الرحمن عز وجل. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا رب القلوب.